فيديو جديد ومهم جدا لاي حد، ويبقى مهم ليك اكتر لو انت يوتيوبر وبتصور فيديوهات. تخيل معايا كده ان انت قاعد بتصور فيديو في امان الله، وبعد ما خلصت اخيرا خلاص لقيت ان الفيديو مش شغال. حقيقي بيبقى شعور وحش جدا، لان كل مجهودك وكل تعبك ضاع في الفاضي. وهو بقى لو الفيديو كمان كان طويل، ده انت ممكن تقفل القناه فيها. ولكن انا بقى جاي في الفيديو ده عشان اقولك على الحل. بس قبل ما نبدا طبعا تشوف لايك للفيديو، سبسكرايب للقناه. بس كفايه كلام كده، خلينا نبدا. اي حد فينا ممكن يواجه المشاكل دي. يعني انت مثلا تكون بتصور فيديو، الموبايل يفصل شحن فبالتالي الفيديو هيبوظ، ولو بتصور بكاميرا والكاميرا فصلت فبرضه نفس الحوار، الفيديو هيبوظ. ممكن مثلا وانت بتنقل الفيديو من الموبايل مثلا للكمبيوتر يحصل اي حاجه في النقل كده والفيديو برضه يبوظ. اي مشكله زي كده، فالمشاكل دي بتبقى وارد جدا انها تحصل مع اي حد بيعمل فيديوهات. فكل ده بيؤدي في الاخر لان الفيديو يبوظ، بيبقى عندك الملف بتاعه موجود وكل حاجه ولكن ما بيفتحش. بس فاحنا في فيديو النهارده هنشوف مع بعض موقع هيقدر يصلح لك الفيديو ده. هيبدأ يشوف الأخطاء اللي حصلت ويعالج لك الفيديو ويرجعه يشتغل تاني. بس فخلينا نشوف مع بعض. الموقع اللي هنتكلم عليه النهارده اسمه وندرشير ريبير. هسيب لك طبعا اللينك تحت في الديسكريبشن. الموقع ده من شركه وندرشير، وشركه وندرشير طبعا غنيه عن التعريف. كنت اتكلمت في فيديو قبل كده عن برنامج ريكفر من وندرشير برضو، وده اللي كان بيرجع الملفات المفقوده او المحذوفه. المهم بقى في الفيديو ده هنتكلم عن موقع ريبير. الموقع ده بيحل مشكلة الفيديوهات البايظة أو التالفة، سواء بقى الفيديو ما بيفتحش، بيديك شاشة سودا، بيعلق، الصوت مش ماشي مع الصورة. أي مشكلة معاك في الفيديو الموقع ده هيحلها. وهو زي ما انتم شايفين مكتوب اونلاين فيديو ريبير، فده موقع اونلاين انت مش محتاج ان انت تحمله. كل اللي عليك بس انك بترفع الفيديو اللي فيه المشكلة، والموقع هيعمل سكان للفيديو ويبدأ يشوف بقى الأخطاء اللي فيه ويصلحها عشان الفيديو يرجع يشتغل تاني. بس فزي ما قلت هو مجاني وانت مش محتاج اصلا انك تحمله. طيب تمام، خلينا نشوف كده فيديو بايظ ونجرب نصلحه مع بعض. اهو مثلا الفيديو ده زي ما انتم شايفين ما بيفتحش اهو، كانت بلاي. فخلينا نجرب كده نحطه في الموقع ونشوف مع بعض. انت اول ما هتدخل على اللينك اللي هسيبهولك تحت في الديسكريبشن هيفتح معاك الموقع بالواجهه دي اهو زي ما انتم شايفين. الواجهه بسيطه وسهله جدا، ما فيهاش اي حاجه. كل اللي عليك ان انت هتدوس على علامه البلس دي وهتبدا تختار الفيديو اللي فيه المشكله. تمام، اهو هيبدا يترفع زي ما انتم شايفين، وزي ما قلت هيعمل سكان للفيديو ويبدا يحلل الاخطاء الموجوده ويصلحها. تمام، هو كده خلص. خلينا نشوف البريفيو مع بعض. فيديو جديد ومهم جدا لاي حد، ويبقى مهم ليك اكتر لو انت يوتيوبر وبتصور فيديوهات. تخيل معايا كده ان انت قاعد بتصور فيديو في امان الله، وبعد ما خلصت اخيرا خلاص لقيت ان الفيديو مش تمام. اهو الفيديو اشتغل زي ما انتم شايفين، ولكن انا عندي كان بيعلق كده بس لان الجهاز عندي ضعيف زي ما انتم عارفين. لكن الفيديو اشتغل وكل حاجه تمام، وتقدر تحمله من هنا اهو. تمام، اهو كده هو بيحمل. فبجد الموقع ممتاز وهيفيدك جدا وهيحل لك اي مشكله ممكن تحصل. ممكن انت برضو تحمل الموقع ده او الاداة دي تحمله كبرنامج عندك. الموقع بيديك خيارين. الخيار الاول انك تقدر تصلح الفيديو اونلاين، ولكن ده بحد اقصى حجم الفيديو يكون 200 ميجا. تمام، فلو فيديو اكتر من 200 ميجا فانت مش هتقدر ترفعه على الموقع ده، فانت هتضطر ان انت تحمل البرنامج. وعلى فكرة مساحته 1 ميجا تقريبا، فاللي هو مش حوار يعني. ولكن البرنامج ده بيبقى باشتراك يعني مش مجاني، وبيقبل طبعا اي صيغة واي حجم وكل حاجة. وحقيقة انا شايف انه مهم جدا ومفيد جدا لاي حد. يعني ساعات كتير مثلا بيبقى معاك فيديوهات قديمة، ذكريات بتضيع منك، بتبوظ، تيجي مثلا تنقلها من هارد لهارد او من الكمبيوتر للموبايل مثلا، يحصل اي حاجة كده والفيديوهات تبوظ. فحقيقة الواحد بيزعل جدا على الحاجات اللي زي كده. بس فالموقع ده بجد ممتاز وهيحل لك اي مشكلة ممكن تحصل. وهي الاسعار زي ما انتم شايفين. في عندك اول حاجة كود تفعيل شهر بس ب$30، في عندك كود تاني لسنة كاملة $40، وفي عندك اللي هو لايف تايم اللي هو كود تفعيل مدى الحياة $50. وبصراحة انا شايف ان الاسعار معقولة يعني مش غالية قوي، وفي ناس كتير مستعدة تدفع اكتر من كده كمان عشان ترجع فيديوهات زي ما قلت، ممكن مثلا ذكريات قديمة، حاجات زي كده انت ما ينفعش تصورها تاني، مش هينفع تعيدها تاني. بس فالموقع بجد يعني ممتاز. وزي ما قلت انت ممكن ما تحملش البرنامج عادي وتشتغل على الموقع الاونلاين، ومعاك لحد 200 ميجا تقدر ترفع اي فيديو وتصلحه ببلاش مجانا من غير اي حاجة. اما لو عاوز بقى فيديوهات مساحتها اكبر من كده وصيغ بقى قديمة ومختلفة وحاجات كتير، فحمل البرنامج وتقدر تشوف الاسعار وتشترك. بس كده، دي كانت كل حاجة عن فيديو النهاردة. اتمنى طبعا انكم تكونوا استفدتوا. متنساش طبعا تعمل لايك للفيديو، سبسكرايب للقناة، وفعل جرس الاشعارات كده عشان يوصلك اشعار اول ما انزل فيديو جديد. بس كده، سلام.